وصفه جديدة ان شاء الله، وصفه صيفية 100%. عندنا القرعة مقطعه مربعات صغار، عندنا الدنجال مقطع مربعات صغار، الفلفله حلوة مقطعه مربعات صغار، شوية البزار، شوية الملحة، وعندنا الثومه، وكنديروا الزيت البلدية حتى هي، وكنديروا الاعشاب المنسمه كما كتشوفوا، وكنخلطوا الخضرة ديالنا مزيان، كنخلطوها وكندخلوها للفران حتى كطيب لينا. من بعد كنضيفوا ليها الكروفيت وكنرجعوها باش غير الكروفيت ديالنا يتوطى شوية، كنخرجوه. من بعد كنضيفوا les pâtes اللي سلقناها في الماء وشوية ديال الملحة والزيت. من بعد عندنا عصير الحامضه نص كاس تقريبا، وعندنا وكنزيدوا ليه الزيت البلدية، كنزيدوا ليه الربيع، كنخلطوا الخليط ديالنا مزيان، وكنخويو على شوية البزار، عفوا شوية البزار، تنخلطوه، تنديروه فوق les pâtes ديالنا، وكنخلطو كلشي مزيان. كنضيفو موزاريلا ولا الفرماج حمر اللي عندكم كما كتشوفوا. وهذه هي الوصفة ديال هذا النهار ان شاء الله، كنتمنى تجربوها، والى الفيديو القادم ان شاء الله.